السلام عليكم غوالي، فيديو جديد بسوق جسر ديالى. بداية الفيديو من محل لحمة الصافي، عنده هاي انواع الاقفاص وعنده طيور مغردة، مشاهدة ممتعة. طيور الحب ذني زوج على 15,000، هاي طيور الحب زوج على 15,000. هذني هولنديات صفر امهات عيون الحمر ايضا على 15,000. هذني على 20,000. هذني ايضا على 20,000. وهذني على 30 رينبوات، رينبو كورك وهاجرمو زوج على 30. زوج على 50,000. ذني على 50، ذني على 50,000. هذني على 40,000. هذني على 40,000. وهذني على 30,000. البلبل على 10,000. اي قفص على 10,000. هذا البلبل، بلبل باي قفص على 10,000. بلابل وحشيات تك على 10,000. هاي البلابل زوج على 60، زوج على 60,000. هذني على 60,000. هذني ايضا على 60,000. قد حكوا، بس قول ايش قد حكوا؟ على مترتين ما ادري، على متر ونص ايش قد حكوا؟ على 60,000. العسلي ايضا على 60,000. زوج على 30. هذا الرصاصي حمام ملكي رصاصي، زوج على 30. حمام ملكي رصاصي. القمري، قمري زوج على 25,000. حمام قمري، حمام الكريم زوج على 25,000. زوج على 30. بنجز مذبوح زوج على 30. الألمنيوم على 50. هذا القفص وهذا القفص زوج على 50. طائر الجاوة ألمنيوم على 50. هذا على 35. هذا على 35. وهذا على 30. البلبلي على 30، على 35، على 50. حبيبي هاي الكوكتيل زوج على 50. هاي الكوكتيلات الزوج على 50,000. محل اخونا الطيب احمد صافي. بناجس جامبو الزوج على 40,000. بنجس جامبو الزوج على 40,000. هذا على 20. خد برتقالي وخد اسود. هذا على 20. هذا على 10. العاديات بهذا القفص وهذا القفص الثاني زوج على 10,000. حبيبي احمد ربي يرزقك. هاي عندنا الاقفاص مال البلابل، البيوت، السلات، معالف، شو تريدون موجود. وجايته ان شاء الله وجبة، هاي الطواره جايته وجبة مال اقفاص ومستلزمات وبخدمه الطيبين. عليكم حبيبي عبد المهيمن، صباح الخير والعافية، قواك الله اخوي، شلون اخبارك؟ الحمد لله. ايش عندنا اليوم؟ عندنا حبار رمانات بيتنجانيات. على ايش قد الزوج؟ سعر الزوج ب 15,000. زوج على 15,000. اي مكحكل بي ما مكحكل ابو جاسم. زوج على 15,000. هاي كسر عشان امهات عيون السود ذني. كلها عيون السود. زوج على 15,000. اصفر مقلوب طرف رماني. نعم. لان رصاصيات سعر كله على 15000. زوج على 15000. هذا الحمام يم اخونا الطيب عبد المهيمن، تعالوا له ما يقصر وياكم. عين ابو جاسم. عيني ذني ايش عندنا ذني؟ ذني ايش عندنا؟ تكبر 2000 دينار. تكبل 2000 ذني. اتهم تكبل 2000 دينار. تكبل 2000 حمام اسعاره مناسبة. على ايش قد ذني؟ عندنا ابو جاسم السعر الزوج 7000 دينار. زوج على 7000. تور مال الصيد ذني عاديات. تور عاديات. تور عاديات مال الصيد. زوج على 7000. ذني تورها بيت العالم هاي كلها كلها جابوا لنا مال الصيد. ابو جاسم ذي رمانات حباري باذنجان سعر الزوج 15000. زوج على 15000. وهاي الفوق سعر التكبر 4000 دينار. تكبر 4 الزوج ب8. تكبر 4 الزوج ب8. هاي الحمر حبيبي. لون ابو جاسم ذني حمر سعر الزوج 12000. طار ذني؟ لا طار ابو حل ابو جاسم. طواير وفحل ذني. زوج على 12000 مال الصيد. تك ب6 الزوج ب12. حمر وشعله باسود. على ايش قد هاي الزواجل؟ من زواج الحمر سعر الزوج 10000. زوج على 10000. 14 طير كلهم طير وفحل. العدد 14 طواير وفحل. هذني طيرا بالزعفرانيه. زواج الحمر. حبيبي عبد المهيمن ايش عندنا هنا؟ عندنا سلال وعندنا حلال بالجملة عندنا مفرد. مفرد على ايش قد؟ مفرد سله بلف. بلف السلة والحله؟ حله بلف. اذا جملة يختلف السعر؟ يختلف السعر بفرق. ربي يرزقك يا طيب. حلال وسلال جماعة الحمام. حبيبي عبد المهيمن هذا سطح؟ سطح ولايف. الطور بالعواشر. نعم. عدد 30 طير. العدد 30. شعله بس وياهن؟ شعله بسود 3. نعم. بين 10 مسؤول ابو جاسم و20 ولايف على المقياس. على ايش قد؟ من السلم صبغات اخضر ابو جاسم. اي. و20 لا كاملة. السعر؟ السعر زوج 25، بيعه واحدة ب3000. بيعه واحدة زوج على 25000 بالعواشر ذني. هذني بالعواشر. حبيبي عبد المهيمن يا ذهب. 20 طير. نعم. كل الجنحات و10 خواتم سود. هاي جوز. ذهب. عاشتي لك حبيبي عبد المهيمن. هاي سلة ابو جاسم. نعم. صباغ اخضر بيها 10 هيج. جيد. وباقات كلها طول جنحات. ها عبدو. انا ابو جاسم عندنا تور مكعكلات من ما مكعكلات. نعم. سعر الزوج 15000. زوج على 15000. نعم. بيهن مكعكلات بيهن ما مكعكلات، رعاشات ذني؟ بيهن رعشه وبيهن مو رعشه ابو جاسم. عاشت ايدك. كلهم مال صيد. طيور حلوة مال صيد. ذهب. شذاري، رمانيات، باذنجانيات. هذا مصبوغ ابو جاسم. 15؟ اي زوج 15. اي زوج على 15. وهذا الصغير ب6 وحده. كنا رعاش هذا الصغير. اي ابو جاسم ماكو شيء. جيد. بيت زوج حبيبي. زوج ب 5000 دينار ابو جاسم. زوج على 5. على ايش قد الزواج؟ لان زواجي بين مخالي وبين امهاتهم. نعم. سعر الزوج 6000 دينار. زوج على 6 هاي الزواجل. يم اخونا الطيب عبد المهيمن. بيضة اللي بالزاوية. لا ما بيضة لا بعدها. خلينا نسله خطيه، خلينا نسله. ربي يرزقك يا طيب. حبيبي سامر الجبوري قواك الله اخويا، صباح الخير العافية. على ايش قد الكوكتيل؟ 50 كوكتيل. 50. هذني على 50 وهاي 30 واحد. بلابل التك على 10000. هاي البلابل التك على 10000. 15 زوج عاديات. زوج على 15000. هاي طيور الحب. طيور حب عاديات الزوج على 15000. هذا ب 20000. هذا على 20 تركيبه. يا حمودي حلوة يعني. والهولنديات على 15. هذا على 20، هذا على 15. هذا غندر ب 40. على 40. هذا ب 20 الزوج الخضر. على 20 وعلى 40. حمودي ب 25. زوج 25000 حمام ملكي. قمري 20 ملكي. زوج على 20 حمام قمري، حمام الكريم. كناريات حمود هذا فحل فول 30000، من على 20 باغلان. على 20 وعلى 30. هذا البلبل على 10. الفناجز حمود على 20. ذني على 20 بنغاليات. والعادي ب 10000. والعادي على 10000. هذا على 10 وهذا spice finch على 20. هذا على 10 البلبل. هذني ب 50 وهاي وحدها ب 30. حبيبي سامر. حمادة حبيبي. انا 40 عندنا، هذا على 50 وشهور. عمو كلها مضمونه. هذول البيضات. نعم. وين زي بيضة اللي عندك؟ الرنبوات. هاجر مو مارين ابو عده. ومايات ياهم بناتهم. عاش ايدك. زين اذا اراد نشلع هن والقفص سهلة. ربي يرزقك يا طيب. مال بيت ذني رينبوات وتركيبات. ها عيني. سمي بسم الله، عاشت ايدك يا طيب. نطير وفحل. نثيه وفحل. وياهم بناتهن ما شاء الله، بناتهن كبار. عاشت ايدك. العدد 3 بناتهن. العدد 3 وياهم بناتهن. احسنت يا طيب. ذني الفرخات وذني الامايات. هذني ب 75 وذني وياهم بناتهن. العدد 3 رينبوات ذني. اي عاشت ايدك حبيبي. عوفن عوفن بينات. هذني اخوي ذني ب 50. كشريب رصاصي. شو وياهن؟ وياهن بناتهن. عاشت ايدك. لا 4 بنات. على كيفك لا تمردهن، على كيفك. اي بيناتهم بيناتهم بينات. هاي منا راح اصورهم، منا راح اصورهم. عاشت ايدك. احسنت. هذا banded شكري برصاصي. كلها حلوة حبيبي. عيني ذني نفس الحالة. اليوم 4 ذني. تعال. هذا عند البيت مالتهن. هذني شنو هنا بيضات؟ هذني بيضات. لا بيضات. ضمان ذني وبخدمة الطيبين. تحياتنا لك يا غالي سامر. تعالوا له ما يقصر وياكم. زرع، طيور مغردة، دجاج. عيني شوف للدجاج يرحم والديك. هاي بيش حبيبي عموري؟ هاي ب 20. هذا عموري الولد داوود الذهب. شباب طيبين منورين. بيش ذني؟ ذني ب 35. شوفنا العربيات حبيبي والكوجن. يلا يا ورده. بيش هاي الاسبانية؟ هاي ب 20. دجاجه اسبانية. ذني الكوجنات البيض 35. 35. ذني العربيات تكبه 15 وبيهم مجال. 3 ديوشه ودجاجه. عاش ايدك حبيبي. تعال عيني تعال هنا. ذني على ايش قد؟ 35 زوج. زوج 35. حبيبي محمد الله يسعدك، شلون اخبارك؟ يابا الحمد لله على السلامة. حاتم سوى عملية، اخوكم محمد الركابي ان شاء الله ما يقصر، اتصلوا بي. الله يسلمك. عيني هاي الزواجل على ايش قد؟ عيني زوج على 4 ابو جاسم. زوج على 4 هاي الزواجل. زوج على 4000. زوج على 4. وهاي المحلات مالاتهم حمام، طيور مغرده، دجاج، شو تريدون موجود. ذني على ايش قد ذني؟ 15 الزوج. زوج على 15000. السلام ورحمة الله. على ايش قد عيني؟ على 20000. هاي الهنداويات الزوج على 20000. حمام هنداوي مال زينة. هاي بيش نفس السعر؟ نفس السعر. تك ب 10 الزوج ب 20. هذا الحمام. على 8 ابو جاسم. زوج ب 8. اي تك ب 4؟ تك ب 4. اي تك ب 4. حمام زينة. اي تك ب 4. هذا حبيبي زوج على 6 ابو جاسم. زوج على 6. تك ب 3. تك ب 3 زوج ب 6. هاي تور. على ايش قد حبيبي؟ تك ب 8 ابو جاسم. تك ب 8. هذا ب 5 الابيض. هذا ب 5 وذني تك ب 8. حراف البسود. عيني محمد حبيبي. عين العناور على 9 زوج ابو جاسم. زوج على 9000. حتى هنا اخواننا الطيبين جاي يدعون الحاتم. ان شاء الله قام بالسلامة، ربي يحفظه وان شاء الله يرجع للمحل. ولد طيب على باب الله، ربي يرزقه. حبيبي زوج على 5 ابو جاسم. زوج على 5000. على ايش قد حبيبي؟ تك ب 3 ابو جاسم. تك ب 3. تك ب 4. تك ب 4. هذني حبيبي؟ هذني ب 10 مساكي. زوجهن 10000. عيني محمد على ايش قد ذني؟ بين تك ب 5، بين تك ب 6، تك ب 8. كل من بسعره. كل من بسعره. بصاره ومساكي. وزبيريات بيهم. عاش ايدك اخوي. يبدا سعر التك من 5000 لحد 8000. حبيبي هاي عندك تور؟ هاي سطح ابو جاسم. على ايش قد؟ على 5 زوج. زوج على 5000. سطح تور. عدد 30 ابو جاسم. العدد 30. سطح تور العدد 30 على 5. بيعه وحده تلقيط مو مشكلة. هذا البيض ما شنو محمد؟ عربي وهراتي، سعر البيضة الوحدة بلف. بيضة على الف، حتى مال العربي؟ حتى مال العربي. ليش الكوكتيلات؟ على 50 زوج على 50,000. ذني حبيبي؟ على 50 غندور. زوج على 50، هاي الغنادير. بلبل هذا العربي؟ على 9 ابو جاسم. والمينا؟ المينا على 15. عاشت ايدك يا طيب. ايوه ابو جاسم. ابو عيون الحمر؟ على 14. على 14. العادي؟ عادي على 13. العادي على 13. وهذا التركيبة؟ على 20 ابو جاسم. على 20. عند الرصاصة والتركيبه هذا على 20. على 20. هذا على 15. على 15. الفنجز على 9. فنجز على 9. والجاوه؟ الجاوه على 28. جاوه ب 28. هذا حبيبي؟ على 15 ابو عين. هذا على 15. عيني شوفنا الجوال عندك. حبيبي محمد. من والديت ابو جاسم واحد جواني. زوج على 20. زوج على 20. من تركيبات من اوبلاينات. ذني المعزولات. ذني على 20 ابو جاسم. ذني ب 20. ذني ب 30 الاجر. ذني ب 30. كوكتيل. كوكتيل على 55. زوج 55,000. ذني؟ ذني ب 40 ابو جاسم. ذني ب 40. واحد تكساس والطيره لاسون. هذا الكناري. هذا هو قفصه ب 30 ابو جاسم. ذني شكريات 20. ذني ب 20. ب 60 هنا خانه. ذني ب 60 rainbow مثيو فحل يا هالخانه مالتهم. والهاجرمو على 30 ابو جاسم. زوج على 30. طيور حب هاجرمو. حمام ملكي على 25 ابو جاسم. زوج 25. زوج 25,000. هذا على 25 وهذا على 30. كناريات صايرة ب 20 ابو جاسم. النثيه على 20,000. والمفتله؟ المفتله ب 30 ابو جاسم. المفتله ب 30 والعاديه على 20. هاي مستلزمات شو تريدون موجود حبيبي. فاص شو تريدون موجود. الحمد لله على سلامة حاتم، وانت ان شاء الله ما تقصر، دير بالك على العالم الطيبة. يدللون حبيبي ابو جاسم. عمار بنور، شلون اخبارك اخوي؟ مرتاح ان شاء الله؟ الله يسلمك. تك على 15؟ اي 15. تك على 15,000. هذه ديوتش العربيات. ديوتش على 15,000. ديوتش على 15,000. هذا ديوتش دجاجه ب 30. ديوتش دجاجه ب 30. هذني الكوجنات ب 50. ديك دجاجه كوجن ب 50. وهذا البنزلة كله ملفع. ما بيطير ما ملفع. على 35؟ 35. زوج 35. مخاليف ذني بنزلر. مخاليف. دجاج بنزلر. زوج 35 ملقحات ان شاء الله. هذا على 50 السلطاني. زوج على 50,000. دجاج السلطاني. ايضا على 50,000 ذني. زوج على 50,000. زوج على 50,000. بولوني وبي سلطاني. زوج على 50,000. زوج على 50,000 بي سلطاني بي بولوني. زوج على 7,000 هاي الافراخ. زوج على 7,000 هاي الافراخ. زوج ب 7,000 عمو حبيبي. زوج على 7,000 هاي الافراخ. هذا الكتكوت الهجين الايراني. زوج على 7,000. هاي الدجاجة العربية ب 15,000، وهذا الديك الاسباني ب 25,000. ديك الاسباني هذا ب 25,000، والدجاجه العربية ب 15,000. هذا الزوج على 20. زوج على 20. الهجين هذا الهجين الايراني مو عربي هذا اخواننا الاعزاء. زوج على 20. الفروجات العربيات الزوج على 25,000. فروجات العربيات الزوج على 25,000. قبج او الدجاج الحبشي الزوج على 40,000. القبج او الدجاج الحبشي ابيض ورصاصي والمنيوم، الزوج على 40,000. القبج او الدجاج الحبشي. الاسبانيات ب 50,000، ديك دجاج اسبانيات هذني ب 50,000 اسبانيات. ذني سلطانيات ايضا ب 50,000 الزوج السلطاني. تعال هنا حبيب، تعال تعال لي بلا زحمة عليك، تعال لاخوي. ذني شنو؟ فراشيات اثنين. بيش؟ ب 40,000 اثنين. ذني ب 40,000 مخاليف ذني بعدهن. يما اخونا الطيب عمار ابو نور، عاشتي لك عمار. طائر السمان الزوج على 8,000. طائر السمان الزوج على 8,000. طائر السمان زوج على 8، زوج على 8,000. طائر السمان. زوج 25، زوج على 25,000. حمام هنداوي مال زينة زوج على 25,000. هاي العرايس زوج على 25,000. حمام زينة هنداوي. هاي الهامسترات زوج على 25,000. زوج 25,000 الهامستر او الارنب الغيني. كوكتيل بقري انجليزي زوج 75 تفزيع عراقي. زوج على 75,000 كوكتيل بقري انجليزي. زوج 60,000. زوج على 60,000. هذا ب 60,000. هذا ايضا على 60,000. بلبل العراقي 10,000. تك ب 10,000. بلبل العراقي تك على 10,000. كناري عمار تك على 25,000. هاي الكناريات الزوج ب 50. نثايو في حله؟ نثايو في حله. غنادير اي زوج على 40. زوج على 40 هاي الغنادير. الوان حلوة. زوج على 40,000 هاي الغنادير، الوان حلوة. عيني ذني الاوروبيات عمار. زوج 35. حب اوروبيات. وهذا حبيبي هذا على 25. عمار ابو عيون الحمر والعادي هذا على 20. هولندي ابو عيون الحمر زوج على 20,000. وهذا على 15,000. هذا على 15,000. الفناجز عمار زوج على 10,000. هاي الفناجز زوج على 10,000. هلا حبيبي، شلون اخبارك؟ شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هلا بالطيب. الله يسلمك اخويا. 25 حمام ملكي زوج على 25,000. هذا الحمام الملكي زوج 25,000. سعرها 50,000. قطة إملاية، قطة إملاية ب 50,000. عيني عندنا بلبل أليف 75، سعره 75,000. يم عمار أبو نور. بصراوي بلبل أليف. واللي يجي من طرفي ألف هلا بيك، دلل. تحياتنا لك حبيبي عمار. حبيبي عمار، شلون سعره هذا؟ 70,000. هذا ب 70,000. هذا شنو البيض؟ هذا البيض مال العرب. على ايش قد الطبقة؟ ثلاث بيضات بألف. ربي يرزقك يا طيب.